إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس. معانا النهاردة ان شاء الله فيلا دوبلكس للبيع ومفروشة فرش كامل. الفيلا مساحتها 204 متر، والفيلا على مساحة 110، والباقي جنينة روعة مزروعة بورد وخضرة. الفيلا مفروشة فرش كامل بجميع الأجهزة، وفيها 4 غرف و2 ريسبشن و2 حمام ومطبخ. والفيلا بها 2 تراس اطلالتهم روعة جدا، وفيها عداد كهرباء وخزان مية سعته 40 طن. والفيلا على شارعين وبها مدخلين وبها جراج خاص بها داخل الفيلا، وفيها 10 كشافات للإضاءة الليلية على خلية ضوئية، يعني كده الفيلا هتنور لوحدها حتى لو انت مش موجود. المكان شاطئ الأبيض في مرسى مطروح، بينها وبين البحر 300 متر. السعر المطلوب في الفيلا 1,000,000 جنيه قابل للتفاوض. السعر بالدولار تقريبا 63,800 دولار. للتواصل والاستعلام 012 058 05514 أو على الواتساب 010 90 70 81 82. تاريخ العرض 13/6/2021. ولو عجبكم الفيديو نتمنى تدوسوا لايك وتشتركوا في القناة عشان يوصل لكم كل جديد. نسيبكم مع باقي الصور وشكرا.